السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل ايه؟ هنعمل طاجن بامية. اول مرة اعمل معاكم البامية اللي هي بصلصة دي، عشان احنا اصلا ما بناكلهاش كتير. دلوقتي هنقول بسم الله الرحمن الرحيم وصلي على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. وهنعمل ايه؟ دي بصلة وعليها طبعا حتة زبدة يعني وانا حمرتها ايه، ما صورتهاش يعني. دلوقتي انا صفرت البصله كده زي ما انتم شايفين، ولع عليها معلقه بس، وهي معلقه نص صحيح. احنا وسخ المعالق ليه؟ مش حرام الا المواعين، ما تموتش وتريحني. كده صفرنا البصله اهي يا حبايبي. دي طبعا ايه، معلقه ثوم، هي نص معلقه يعني، مش معلقه كامله يعني فصين ثوم كده. وانا حطيت عليهم فلفل اسود وحطيت عليهم ملح ودقتهم يعني. ثوم ني، ثوم ني. وهنقلب بقى ايه كده في البصل ونخلي ريحتها جميلة جميلة. تقليبة كده. معايا هنا بقى ايه اللحمة، كنت نقعاها يعني، هشطفها كمان شطفة. في ناس ما بتغسلش اللحمة، بس انا لازم اغسلها بصراحة. انا حتى بغسل الحاجة ايه كذا مرة يعني، ايه يبقى عندي وسواس. ناس بيقولوا ما حدش يغسل اللحمه، طب ازاي يعني؟ ما تضمنيش حاجه بقى ايه، سيره وقفت عليها حاجه، لا مينفعش، لازم اي حاجه تتغسل بصراحه. كده عملنا البصل والثوم. هننزل بقى على فيهم يعني، هننزل باللحمه بقى. ياه، كمين بقى الريحه، يا لهوي على الريحه. بصل مع الثوم بقى وايه، وهو طبعا هقلبها كام تقليبه كده. نسيب اللحمه ايه تنزل الميه ايه بتاعتها خالص، نشوحها فيها يعني. احنا لازم نسوي اللحمه نص سوا على الاقل، عشان لما تحطيها في الفرن تبقى مع الباميه. الباميه بتستوي بسرعه، الباميه بتستوي قبل اللحمه، عشان اللحمه ما تبقاش نيه يعني. شوحها بس كده. اللحمه تتشوح. نملكها بس. هجيب بقى كوبايه ميه، او بالهون
المهم تروحوا توم اهم حاجه. حطينا لها ميه بقى ايه، وهنغطي عليها لغايه ما ايه تستوي، ايه تقرب تستوي شويه، يعني ايه تستوي نص سوا كده. وهنحط لها الصلصه. بعد كده نحط الباميه، طبعا مش هتاخد سوا، وبعدين نحطها في الفرن. بس ريحتها والله العظيم تحفه. يعني انا مش عارفه البطيخ بتروح فين يا ولاد. واحده واحده بس. شوفوا الحله ده. غطيت بقى الحله كده لغايه ما ايه اللحمه تخش في السوا شويه. يا غليت اهي. كده يا حبايبي اللحمه بصل، اللحمه ببصله، هي لحمه بصل والله طعمها جميل. يا ريت ما عملت باميه، كنا عملناها وخلاص كده. لحمه البصله اتعملت شربت، يعني شربت في اللحمه. نجيب بقى الطماطم اهي ونحطها عليها. هنسيبها ايه لغايه ما تبقى تكمل نص سوا كده اللحمه، وبعدين نحطها في الطاجن ايه مع الباميه. خلاص اللحمه هي اتسبكت مع الصلصه. هنحط بقى عليهم الباميه وتغلي غلوه واحده ونحطها في الطاجن. هنحط نزودها بس ميه عشان تكينه قوي طبعا. اول ما تغلي اروح نازله بيها، نازله بالباميه، احط الباميه. انا ما احط الباميه هتغلي بس ايه غلوه، واول ما الصلصه بس تغلي عليها الباميه. طبعا نحط لها ملح زي ما حسب الرغبه بقى، انت عايزاها مالحه حط لها زي ما انت عايزه. لازم احيقيها وبعدين تحطيها في الطاجن. خلاص كده يا حبايبي انا حطيت لها طبعا الملح، انا حيقتها خلاص. هجيب الباميه هي اتغسلاها طبعا صغيره خالص اهي ومقمعاها، وهنزل بيها على الصلصه. هي غلوه واروح حطها في الطاجن في الفرن. نكمل بقى ايه سواها. الباميه بتبقى جميله جميله والله الباميه دي. ان احنا مش بنعملها كتير بصراحه، بس بتبقى طعمها حلو. كده بقى حطيت الباميه اهي في الصلصه. هسيبها تغلي لها غلوه كده واروح حطها في الطاجن. خلاص هي غليت لها غلوتين كده على النار. احطها بقى في الطاجن. سخنه دي. هنكمل بقى السوا بتاعها ايه في الفرن. ما تطلع بقى من الفرن اوريها لكم يا حبايبي. احنا بقى يا حبايبي بنعمل على ما البتاعه دي تستوي. لقيت بتنجانه كده في التلاجة، قطعتها رومي اللي هي الكبيره دي، وهنخليها بقى ايه اقليها واخليها طبعا. وعملت رز ابيض جنبيه، وعندي الشطه هي اللي هي هرست الشطه عشان احط البتنجانه. اسخن حته على النار واحطها على البتنجانه. طبعا فيها تومه وفيها فلفل احمر.
بصوا بقى طلعت البتنجان وعليت فلفل طبعا عليه، فلفل وبتنجان وطماطم، وهنا هرست الشطة حطيت عليها ليمون وخل، وهنحطها بقى على البتنجان. هما في المطعم بيسخنوها كده على فكرة بقى في المطاعم، مش بيحطوها باردة يعني، بيطلعوها ساعة من التلاجة ويحطوها لأ. بتسخن لما بيحطوا على البتنجان اللي في المطعم هريسة شطة زي كده بيسخنوها. كده عشان مشطشطة جدا، مشطشطة جدا. ده طبق البتنجان. هنشوف بقى طاجن البامية. طاجن البامية يا حبايبي كمان استوى اهو. طعمه تحفة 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 والله العظيم تحفة. والأبيض عملنا كمان رز أبيض جنبيه، بامية وبامية، طاجن البامية اهو. لو عجبكم طاجن البامية اعملوا لايك واشتراك في القناة، واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتعالوا اتفضلوا معانا حبايبي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم حبايبي.